سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. هاهم الدريات. اليوم بغينا نمشيو نفطروا في العربيه. شوفوا البنات، الدنيا كي زوينه ما شاء الله. شوفوا البنات، عجبني المنظر، عجبني الجو. قلت والله تنصوروا الدريات. شوفوا مروه. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. صفاء، سلام. رمضان مبارك سعيد. نفطروا في العربيه البنات، الدنيا زوينه والجو زوين. رانيا يلا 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 زيدي يلا. جو زوين تبارك الله ما شاء الله. شوف الشوفه فيه كتحيي العينين تبارك الله. صافا ضحى اجي زيدي اختي، زيدي سلمي وقولي مبروك عواشركم الدريات. بالسلام دريات، لاباس عليكم؟ لاباس بخير. رانيا تي اختي، دوي لينا دوي مع الدريات، قولي مبروك عواشركم. سلام، لاباس بخير. كتشبهي الورد بحالك بحال انتي وضحى. يلا المهم نكمل معكم البنات الفيديو. حنا غاديين دابا نفطروا في العربيه ان شاء الله، نمشيو نتغداو في مولاي عبد الله ونرجعوا. المهم البنات، هانتوما هنايا مشينا لمولاي عبد الله وجينا دابا دخلنا للخيمه. والله البنات الدنيا زوينه. شوف حاولي في المربوط الدنيا. والله البنات واحد الجو زوين تبارك الله. هانتي باش نصور الكليبات والبطيطات. شوفوا الاجواء زوينه تبارك الله ما شاء الله. هذا هو الجو اللي كيعجبني البنات. عاد شي واحد قبيله كانت الشميشه حاره، دابا البريد زوين. شوفوا ضحى، رانيا. هاد هو الفقيره. الاجواء زوينه والله العظيم. يوم غادي نفطروا فطور في العربيه في الباديه. الشهيبه ايه بس. كعيليشه. نصور لكم واحد الحواله البنات ديال العيد دابا كيهلفوا. انا غادي ما بانش لي النوار كاع ما كاينش. قال لي سي محمد راه هذوك النجاج، قال لي ما خلاوش الربيع. ماما وليداتها. علاش؟ لا مشيتي للوليدات غتعض امك تنقبك. لا اختي لا. سبحان الله العظيم. نتوما البنات الاجواء زوينه تبارك الله. صافي حنا مجيناش نطيبوا الفطور، جينا نتساراو. حنا اليوم اختي مبغاش نفطروا، ها هما طيبوا لينا الخبز. حنا معروضين اليوم الكوزينه نو ما كايناش. عينا والله الا عينا بالكوزينه الصراحه. حنا جينا اليوم غير نتساراو الطبيعه البنات. والله العظيم من الدنيا زوينه ما شاء الله. انا غادا دابا للغابه، ها هي. من غير صورنا فيها واحد الفيديو. باقي عندكم فيديو كنتو فيه صغار. غادي نشوفوا الهين زارعين الجلبانه. اول حصان. ماشي حصان هذا. واحد نهار هرب ليها. ها الغابه البنات هنايا في الصيف كيجيو الوليدات ياخذوا الطاجين وياخذوه، المهم ياخذوا كاع داكشي اللي بغاو، كيجيو يديروا الطاجين هنايا في الغابه. شوف البنات الصباح كانت سبحان الله الحراره، ودابا واحد البريد زوين والله العظيم. حنا جاو شويه قرابين على البحر، كاين البرد. داخلين جديده غير شويه، داخلين على جديده غير شويه. عينا المدينه والله العظيم. لا المدينه الصراحه راه زوينه من واحد الناحيه، ولكن العربيه احسن صراحه. الطبيعه الجو زوين. حيت كيكونوا هنا في العربيه مع الشمس
انتم البنات الدنيا تبارك الله ما شاء الله. ماما تصوري صورك تشوف اسراء. هاي لا كتوركي عليها. انا نسير ولا ما نصورش دابا بلاتي نسيري نصور بنتي. نتوما النوار. انا النوار اللي يعجبني البنات هو اللي صورت لكم قبيله في الفيديو. ها مروه يلا دوري نتلاقاو لهيه، نتلاقاو حدا الجلبانه. الكرم البنات ها هو الباكور هذا في الصيف كتحط تبارك الله. هنايا اللفت نشوفوا هنايا بعد. انا عجبتني الطبيعه قلت والله تنصورها مع البنات. انا البنات بعض المرات اش نقول لكم والله اقسم بالله كنتخنق صافي كنتقج كنقول غندير واحد الفيديو نتفرج فيه. كندير فيديو البنات كنتفرج تبارك الله كنشوف كلشي اللي بغيت. وكندير فيديو يكون بالضبط في العربيه. كيعجبوني الاجواء ديال العربيه البنات زوينين. ها نتوما شوفوا هنا البنات يلاه داروا هضره. هضره اللفته البنات. ها والله الا غنجبد لكم واحد الوحيده حتى تشوفوها. ماما باقي صغيورين. اولا باقي صغيورين والله البنات. ها نتوما والله العظيم هذه البنات كي كتجي في الطاجين اقسم بالله كتجي مع جلبانه واعره. ها نتوما شوف هادشي زوين سبحان الله ما شاء الله. ها هي الله يسمح لينا دابا يجيو يديوه. هادو البنات كيجي في الكسكسو كيجي مع الجلبانه خطير. تنكونوا غاديين وغادي نديو شويه ان شاء الله. غنكونوا غادي نقول خالتي تاخذ لي شويه ونديه. وام كون غادا تفكريني خذي لي شويه اختي. يلا نمشيو نشوفوا راهو مصطفى الهين وسمحمد. اللفت قل عليا شويه اللفت اختي. عندك تنسيني. شوفوا البنات السبول ويلي تفكرنا يا البنات. شوفوا السبول يا اختي عادي بلا مشطرجي رانا صايمه زعما. صافي البنات والله جات لفت. شوفوا يامات الصغار يامات السبول. ودابا هادو راه ما كيعرفوا لا السبول لا صعته. ما عرفتش السبول ماما كنا كنخرجوا الربيع حتى حنا وناخذوه بقاو جايين ونقيو ناكلو نقيوه بحال الزريعه. هو هذا شوفوا البنات والله الا سبحان الله هاد الشتيوه هادي الاخرى. شوفوا الربيع ما شاء الله. شوف ها نتوما هذا البنات راه قمح والله الا طلع على مزينات. مصطفى كيتسارى. مشي شوف النعيجات ديالو. ها هما البنات النعيجه عندنا حنا يلاه ولدات. ها هما يبانوش لكم مزيان. شوفوا البنات شوفوا تبارك الله الدنيا كي دايره هادشي كله قمح. هاي تسمعي ضوحه كتغوت ورانيا. ها هما ضوحه ورانيا كيجريو. يلا جايين عندنا. ها هما يا شرانيا صافي سخفتي. هاي رانيا وصلت عندنا. ديري اختي سخفتي تصوري اختي. شوفي قولي البنات قولي لهم لاباس بخير ودوي معاهم وخرجي من الربيع. شوفي رانيا تكلمي
قولي المسمن. قولي السلام الدريات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واجي صافي هربات. انا طولت عليكم الفيديو باش تفرجوا مع راسكم البنات، الطبيعه زوينه. نمشي نصور لكم عند النعيجات. هذاك زكريا